لعلنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. اهلا بحضراتكم. كنا اتكلمنا من فترة كده عن تحليل سيكولوجي للرجل، وقلت بقى في الحقيقة وإمعانا، حلوة إمعانا دي، في من خلال بقى تطبيق مبدأ العدالة الاجتماعية والمساواة، ان احنا كمان نتكلم شوية عن المرأة. لكن اسمحوا لي ان انا مش هتكلم كتير عن الجانب العلمي قوي، لكن انا هحاول اخلي الموضوع كوميدي وفاني بحيث ان احنا كلنا نضحك، وعشان كمان تتأكدوا ان انا مش متحيزة خالص للمرأة، لكن احنا بيبقى هدفنا من البداية ان احنا نقرب وجهات النظر بين الرجل والمرأة. هم اساس الحياة، هم اساس الاسرة واساس المجتمع واساس كل حاجة. فهو الموضوع مش موضوع صراع او موضوع مين اللي كلمته تمشي ومين الاقوى، طب مين اللي بيصرف، طب مين اللي بيذاكر للولاد. لا، الموضوع مش كده خالص. احنا بنحاول كل ما كان في بينا وجهات نظر متقاربة في الحقيقة، تأثير المسافات، او ان يبقى مفيش البعد قوي بين الطرفين اللي هم الرجل والمرأة، كل ما كانت الحياة بتبقى سعيدة، وكل ما كان في بينهم تفاهم واحترام. انا زي ما قلت لحضراتكم انا مش عاوزة الموضوع يبقى كلام علمي قوي وكلام نظري قوي ونظريات وما الى ذلك، لكن احنا في الحقيقة زي ما قلت لكم ان احنا عاوزين نضحك. لكن اسمحوا لي في البداية، لان انا يعني مجمعه لكم كده مجموعة من الاراء اللي حضراتكم تقدروا تقولوا متحيزة شوية ضد المرأة، لكن هي بشكل فني وبشكل بسيط. عسى ان زي ما بقول ان احنا ندخل على نفسنا يعني درجة كده من البهجة ومن السعادة. لكن بداية انا احب اقول ان المرأة في الحقيقة، وانا عارفة ان كلامي كله هيبقى يعني بيقولوا زي الشهادة المجروحة، لكن انا هكون يعني ملتزمة بالحيادية بدرجة كبيرة. المرأة في الحقيقة دي كائن جميل، كائن ربنا سبحانه وتعالى حط فيه صفات كتيرة جدا، وحط فيه معاني حلوة قوي قوي. يعني هي ام من البداية، فهي ام مش بس مع اطفالها، ده هي ام مع الاب ومع الاخ ومع العم ومع الزوج وحاجات كتير جدا. المرأة عندها القدرة ان هي تلم قوي بتفاصيل الحياة، هي اكتر من الراجل. وسامحوني لو انتوا هتلاقوني في النص كده هقول اكتر واقل والكلام ده كله، لكن ما علينا، على رأي محمود عبد العزيز الله يرحمه، ان هو زي ما بقول ان هي ملمة لحد ما بتفاصيل الحياة وبجزئياتها. يعني تلاقيها بتبقى عارفة قوي مثلا منهج الولاد كويس قوي، ايه اللي هيعملوه خلال شهرين وما الى ذلك، عكس الراجل. زي ما قلنا الراجل بيهتم بعموميات الاشياء، عاوزين فلوس، طب خدوا فلوس، طب هي الفلوس بقى هتبقى ايه، وواحد اتنين تلاتة والترتيبات والكلام ده كله. المرأة بتجيد مثل هذه الاشياء. الامومة عند المرأة بتعادل الرجل، بتعادل معذرة سوري، بتعادل العمل عند الراجل. يعني الامومة عندها بتعادل قيمة العمل عند الراجل، او قد تفوق بكثير في الحقيقة، لانه ممكن تضحي بنفسها وممكن تضحي بسعادتها مع الرجل نفسه، في مقابل ان هي ما تحرمهمش من اب وما الى ذلك. المرأة عندها قدرة كبيرة جدا على التحمل، ويمكن ده انا مش كلامي زي ما بقول، يمكن العلماء دايما يقولوا لنا انه المرأة لكونها بتتحمل الام زي الام الوضع وما يتبع ذلك من رعاية للابناء، بيحتاج في الحقيقة ميكانيزمات خاصة، ومحتاج سمات شخصية عشان تقدر تقوم بمثل هذه الاشياء. وبرضه وانا بأكرر، يعني ممكن تبقى بتعمل نفس عمل الزوج وبترجع تعمل فيه البيت وبتقوم بكل هذه المسؤوليات. فالباحثين والمتخصصين في الجانب ده بيقولوا ان المرأة عندها قدرة كبيرة جدا على التحمل ومواجهة الصعاب في كل المواقف، ويمكن كمان في المنطقة بتاعتنا، لان المنطقة عندنا اتعرضت على مدى التاريخ لظروف وتغيرات كانت المرأة فيها في الحقيقة قوية، وكانت قادرة على مواجهة المشكلات، وده راجع اصلا لتكوينها. ويمكن انا بكلم حضراتكم مش بس يعني كده، انا بكلم حضراتكم يمكن من منطلق ان انا كمان ام، وفعلا المرور بمراحل الولادة والحمل وما الى ذلك، بالذات الولادة اللي بتصنف تقريبا دي تاني درجة من درجات الألم.
قد ايه فعلا الموضوع بيبقى مؤلم ومتعب ومجهد، ورغم كده المرأة بتستطيع ان هي تتحمل مثل هذه الاشياء. المرأة الحب عندها او العشق او الارتباط بالجنس الاخر في الحقيقة بيكون بيغلب عليه الجانب العاطفي والجانب الوجداني اكتر، فتلاقي ان الكلمات بتؤثر على تفكيرها وعلى اتخاذها في يعني مش عاوز اقول اتخاذ القرار، هي بتفكر بعقلها كويس جدا، لكن انا عاوز اقول ان الودان عندها او سماع الكلمات وما الى ذلك بيبقى ليها تاثير كبير قوي في ارتباطها بالشخص. يعني الجانب الشكلي للرجل، الجانب الخارجي، الوسامه، الشياكه، الامور دي كلها بتحط لها اعتبار، لكن مش بنفس درجه المظهر اللي عند الرجل، بيكون اقل بكتير. ويمكن انا يعني في احيانا في مثلا في مؤتمرات وما الى ذلك او في لقاءات عامه افاجئ بان مثلا سيده بتتمتع بالذكاء والجمال والوضع الاجتماعي وما الى ذلك، والاقي ان هي قد يكون الرجل لا يعادلها مثل هذه الاشياء، لان زي ما بقول لحضراتكم الجانب العاطفي والجانب الوجداني بيمثل جزء كبير قوي عندها. كمان لو المراه بتسمع كلمات اعجاب الدنيا كلها سواء على المظهر او على تفوقها العلمي او تفوقها العملي، حضراتكم مش هتتخيلوا ان كلمه الزوج بتبقى بتعادل العالم كله بالنسبه لها، سواء بالسلب او بالايجاب. يعني الزوج مثلا كده لما يقول لها ما شاء الله ده الاكل يا حبيبتي اللي انت عملتيه ده كان جميل جدا، هو اصلا اكل يعني صعب يتهضم، قد ايه ده بيأثر في مودها، زي يعني بيعادل درجه كبيره جدا، وبيمثل لها درجه من السعاده ومن الرضا النفسي، وعلى حالتها وعلى حاله قلبها كمان، وعلى حاله القلب عندها، لانه المراه في حالات انكسار القلب زي ما بنقول باللغه الدارجه فعلا لما قلبها بينكسر من الحزن سواء ارتباطها باشخاص وبالذات الزوج وما الى ذلك، ده بينعكس على صحتها العامه. مش عاوزه منورين الدنيا كلها. هنكمل بقى كلامنا عن الموضوع بالنسبه للفيديو السابق وسيكولوجيه المراه او تحليل نفس المراه، لان معذره كان الفيديو فصل، وانا كنت وعدت حضراتكم ان احنا عاوزين نقول الموضوع بشكل فاني. بس قبل ما اقول حاجه بشكل فاني، لان جالي سؤال فبيقول لي يعني انت يا دكتوره شايفه المراه رومانسيه، يعني رومانسيه وحالمه وقادره على انها تتحمل، هي ملاك قوي كده، يعني هي ما عندهاش سلبيات؟ لا طبعا في عندها سلبيات، لكل قاعدة لها استثناء. ويمكن من الحاجات اللي بتحزني أنا شخصيا دخول المرأة في مجال الخيانات الزوجية وفي جرائم القتل. هل ده ما كانش موجود قبل كده؟ لا كان موجود، لكن ما كناش يمكن بنسلط عليه الضوء، يمكن ما كناش بنتناوله بحثيا، لكن في الحقيقة وللأسف الشديد دلوقتي الإحصاءات وما إلى ذلك بتشير لمثل هذه الأمور. وعاوزة أقول لحضراتكم على حاجة بالذات المرأة إذا خرجت من الإطار الفطري الوديع اللي ربنا خلقها عليه واتجهت للجريمة أو اتجهت للشرع، يعني علماء الجريمة دايما يقولوا لنا كده بتبقى أشرس وأعنف 100 مرة من الرجل. يعني تلاقيها لما بتقتل يعني أعوذ بالله مش بس تقتل عادي، لا دي بتقتل وبتمثل بالجثة. فهي زي ما في جوانب إيجابية في برضو حالات موجودة، حالات مرضية أو حالات إجرامية، لكن بكررها تاني بخروجها عن هذا الجانب الوديع اللطيف بتبقى اشرس 100 مره من الرجل. بعيد عن الحاجات دي كلها، وزي ما وعدت حضراتكم انا جايبه لكم مجموعه من اللي قالوه عن المراه رغم انهم اطباء نفسيين برضه، لكن بشكل كوميدي. فاسمعوا معايا سريعا قبل ما يفصل الفيديو لاني مش عارفه ايه المشكله عندي. شوف بقى بيقول لحضرتك ايه، خلي بالك ان المراه بتتمتع بحاسه سمع قويه جدا، خلي بالكم بقى، دي نصيحه مني. حتى لو هي قاعده كده في مكان بعيد بتسمع صوت، خد بالكم اللي بيسموه الرماد التدخين او الاثار اللي بتبقى من اللي بتقع من السيجاره، ولا اذا كان الزوج بيدخن هي بتسمعها. شوفوا بقى حاسه السمع عندها قد ايه. بيقول لك ان المراه بتتزوج، اللي بتتزوج الرجل الغني تتزوج الرجل الوسيم، بتتزوج الرجل اللي بيتقدم لها، المهم ان هي تتزوج وخلاص. بعد كده بيقول لك ان بيظل الرجل يطارد المراه حتى تصيده هي، يعني هو الراجل بيبقى متخيل ان هو اللي بيختار المرأة وهو اللي بيطاردها، لكن في الحقيقة عكس ذلك بيكون الصح. كمان بينصحوا الرجل، بيقولوا له ما في 3 حاجات اوعى تجري وراهم وسيبهم كده. ايه هم بقى؟ اتوبيس النقل العام اوعى تجري وراه لانك انت مش هتلحقه، ولا قدر الله مالكش دعوه بالمصايب وما تدورش عليها. تاني حاجة ما تجريش ولا تهرول ورا امرأة.
طيب بعد كده بيقولوا لنا كمان بينصحونا بعض المحللين النفسيين اللي هم المتحيزين للرجل، بيقولوا لنا انتوا عاوزين تعالجوا الطلاق، فالعلاج بيتمثل في كلمتين: امنعوا الزواج هيتحل الطلاق تماما. معلش بحاول اقولها لكم بسرعه لان انا مش عارفه موضوع استكمال الفيديوهات عندي فيها مشكله، لكن زي ما بقول لكم انا عاوزاكم ان احنا نوع من الفن ان احنا نضحك. بينصحوا الراجل كمان ان هو يتزوج المراه القصيره، بيقولوا له خلي بالك هي لا هتاخد بقى قماش طويل في الفساتين ومش هتاكل كتير، لكن احذر ان كيدهن عظيم سواء كانت طويله او قصيره. كمان بيقولوا لنا ايه؟ هيقولوا لنا انه خلي بالك ان المرأة ما بتكبرش. يعني ايه المرأة ما بتكبرش؟ هي ما دام وصلت لسن ال 30 فهتيجي تسألها السنة الجاية وبعد 10 سنين وبعد 15 سنة هتقول لك انا عندي 30 سنة حتى لو كان ابنها اكبر منها في السن، فهي ملهاش دعوة. فخلي بالنا احنا من سن ال 30 ده وما بعده. جميل خالص. طيب عندنا ايه كمان بيقولوا تصدقوا ان هم